وهيك عملنا record. كل شيء تمام؟ في صوت، في صورة، مين معايا؟ أنس؟ تمام. صوت وصورة. تمام تمام تمام. إذا في شيء قول مباشرة. درسنا اليوم هو يعني مكتوب في خطة دراسية optional، بس أنا بحب أعمل revision. ليش؟ ل double integrals. هذا كله من calculus 3. أكيد مش زي درسنا في calculus 3، بس يعني short revision. Double integral is represented in this form. Integral double هاي في عندي زي two integrals of scalar function f of x y. احنا وين؟ In the plane region over region R. What is dA? dA is element of the region R. So يمكن نكتب dx dy. أشوف في كمان عندنا احتمالات أو مش احتمالات، احتمال ثاني. كتبنا dx dy، كيف يمكن نكتب هون كمان؟ نعرف هون في order dx dy، كيف يمكن نكتب كمان؟ dy dx. Dy dx بس. طيب هذا أنا هيك يعني سؤال سهل، بس بدي أعرف في صوت وصورة أو لا. So in triple integral في كتير احتمالات، هون بس dx dy و dy dx. فخلينا نعمل revision. إذا نختار order dx dy كيف بدنا نكتب limits integration أو dy dx. So طريقة لل limits integration. So double integral we evaluate by using two iterative أو successive integration. So بدنا نعمل مرتين يعني integration عشان زي definite integral. So order of integration we defined from وين؟ يعني from the region. بشكل عام في عندي two types of region. Region of type number 1 and region of type number 2. هذا رسم لواحد ورسم لاثنين. For example أنا اخترت order integration dy dx. هاي كتبت dy dx. So انتبهوا، هو حتى مكتوب dy dx، بس أول واحد integral بالنسبة y أو بالنسبة x؟ بالنسبة y، مزبوط؟ Limits integration for variable x دايما في عندي constants، يعني هذا قانون، يعني دير بالكم لا تكتبوا هون functions، هذا ايش يعني؟ Constants for x. لا أشوف region of type 1 x on the x axis from A to B. So أنا في أي نقاط؟ هون هون هون، يعني from A to B. إذا أنا from A to B كيف بدي أدخل في منطقة؟ من تحت لفوق، مزبوط؟ يعني ما في عنا احتمال ثاني. أنا مثلا في أي point بس برسم زي هيك عشان أصحى إلي. So هذا ال direction. وين في عندي lower limit؟ وين في أي function؟ هذا لونه كحلي g1 of x. هاي أنا كتبت lower limit gy of x. وين عندي خروج from the region R؟ هذا region R on the هذا curve لونه أحمر h2 of x. ليش h؟ g2 of x. So قررنا أول شي constant limits ل x، هذا بس أرقام. بعدين for any point on the x axis from A to B لازم ندخل في region. هون أي حركة من تحت لفوق. طيب هنا من تحت في عندي curve g1 of x، من فوق g2 of x. طيب خليها أشوف، يعني دايما في عنا rules. X يعني هذا outer integral اسمه constant limits، في inner integral functions of ايش؟ يعني of x، مزبوط؟ لماذا function of x؟ We integrate with respect to y، وبعدين بدل y substitute g1 and g2، وبدنا نخلص من y. بعدين في عندي في تكامل ما في ولا واحد i. آخر مرة integral عادي definite integral from a to b with respect to x. طيب so انتبهوا هذا order dy dx. أي integral نحسب؟ أول واحد، هذا inner integral. إذا في عندكم region of type 2، في عندي إشي جديد، كيف بدنا نكتب integration dx dy؟ So inner integral بالنسبة x، هذا بالنسبة y. وين أنا y؟ أنا on the y axis from c to d. هذا في عندي إيش يعني؟ أرقام. So يا في هاي النقطة يا في نقطة ثانية، اسمه any point on the interval AD CD. كيف بدي أدخل في region R؟ أي حركة؟ طيب، انتبهوا، في عندي كيف انتو بحكوا من شمال، صح؟ أنا بحكي from the left to the right، يسار يمين. هون يعني من تحت لفوق، هون من يسار يمين. طيب، هذا left curve، كيف بدنا نكتبها؟ بدنا نكتب function of y. هاي في عندي h y، h1 of y. هذا curve أحمر h2 of y. So انتبهوا، limits integration، واكتبوا مزبوط. هذا أول واحد أرقام، بس أرقام. في integral جوا يمكن function، يمكن أرقام، لكن انتبهوا اكتبوا اقتران مزبوط. طيب، إذا في عندي outer integral dy، so limits functions of y. هذا كتبناه إيش يعني؟ قانون، rules for double integral. هسا أنا بدي حل أسئلة. للحل سؤال دايما لازم نختار order of integration. أحيانا order مهم جدا، أحيانا لا، أحيانا عادي. يعني حل سؤال dx dy أو dy dx، the same work. Example number 1، evaluate double integral، في عندي function. What is R? R is the region bounded by two parabolas. First one, y is 2 في x squared، هذا هي. وكمان number 2، y is 1 plus x squared. احنا ما في سؤال evaluate double integral، احنا كله سؤال في سؤال. طيب، بالنسبة double integral هذا من وين يجد هذول النقاط؟ هاي في عندي سؤال، كيف، ليش أنا كتبت سالب 1 2 و1 2؟ هذول من وين أنا جبت هذا النقاط؟ تقاطع. مزبوط. كيف بدنا نجد هذا النقاط؟ بدنا حل معادلة 2 في x تربيع يساوي إيش يعني؟ 1 زائد x تربيع، بعدين في عندي x تربيع ناقص 1 0، صح؟ في له حلين، أول حل 1، حل ثاني إيش يعني؟ سالب 1. إذا كانت 1 في عندي y 2، وسالب 1 كمان بعطي إيش يعني؟ 2. So انتبهوا، إذا في عندكم intersection of two curves، so لازم جد نقاط تقاطع. لما عرفنا نقاط تقاطع، نبين أنا كيف بدي حل سؤال. شو رأيكم نكتب dy dx؟ طيب، هاي أنا اخترت order dy dx. طيب، شو في عندي ل x؟ من انتوا لا تفرجوا على solution، شوفوا على رسم. x من وين إلى وين؟ أنا بدي أرسم كل منطقة، هذا region R. x من سالب 1 إلى موجب 1، مزبوط؟ كتبنا x limits constant. كيف بدي أختار حدود ل y؟ طيب، كيف بدي أختار حدود ل y؟ أنا في point سالب 1، بعدين هون هون، عرفتوا كيف؟ at any point. وصلنا مثلا إلى هاي النقطة، بدي أدخل في region. شو في عندي lower limit؟ Lower limit في عندي 2 في x تربيع، مزبوط؟ هذا في عندي 2 في x تربيع. طيب، في خروج يعني هاي أي curve 1 زائد x تربيع، هاي أنا كتبته upper limit. طيب، هذا هون يعني check point، يمكن نعمل إيش يعني check يعني على السريع. طيب، هاي في عندي dy dx. طيب ممتاز، x يعني constant limits. هسه في عندي سؤال، إذا بدنا نعمل integration وين عندي أول واحد تكامل بالنسبة y وبالنسبة x؟ هسه ما نعرف. أي واحد بدي أحسب أول؟ بما إنه الحدود ل x نكمل بالنسبة ل y. يعني بالنسبة ل y صح؟ هذا integral مكتوب هون، اللي أنا بكتب هاي في عندي مجال، هذا هو أول واحد. أها، أنا بدي أعمل integration with respect to y. So بعدين يعني substitute functions، ولازم نخلص من y. مزبوط، يعني أقل شيء في عندي functions of x. طيب integration، هذا inner integral هو يعني partial صح؟ X فيها constant, so integral of x dy هذا xy. هون كيف 2 في y تربيع على 2، هاي كتبنا y تربيع and limits integration، limits integration. طيب هسه في عندي سؤال، هذا 1 زائد x تربيع بدل أي متغير بدي أكتب؟ بدل إيش؟ وين بدي أعمل substitution، في x أو في y؟ y. في y. طيب أنا ليش بحكي هذا 100 مرات؟ عشان أنا بعرف أغلاط طلاب في تصحيح، بس بصحح أوراق بشوف يعني كله مشاكل عند، مش عند كله، بس بعدين في كتير ناس بكتب بدل x، لا بدل y. طيب في عندي x 1 plus x تربيع زائد x في إيش؟ يعني في 2 x تربيع. طيب أنا مو هيك، يعني أنا أول شي عملت substitution ل upper limit صح؟ أها، ل upper limit x في y plus x تربيع زائد y تربيع وهو 1 زائد x تربيع، لا مزبوط. هذا ل upper limit ناقص في عندي lower limit. شفتوا كيف؟ خلصنا من x، لا يوجد ولا واحد y، خلصنا من y، لا يوجد ولا واحد y في السؤال. And هذا outer integral هو عشان definite integral. No أنا ما بدي أشوف integration، أخذت هذا السؤال من وين؟ يعني من كتاب، هذا solution. هون يعني كل شيء سهل، polynomial function. طيب بالنسبة ل double integral أحيانا في سؤال لماذا أنا اخترت order dy dx؟ شو رأيكم بعمل تجربة؟ هاي في عنا مجال ونفس اقتران، بس بدي أكتب dx وفي عندي dy. إحنا إيش قررنا؟ إذا نكتب هذا dy معناته بالنسبة ل y في عندي limits constant صح؟ هسا أنا بدي مشاركة من عندكم، أنا بدي أكتب limits ل y. طيب من وين لوين في عندي y؟ شو رأيكم؟ هاي أكيد y من 0 بعدين لإيش؟ دكتورة بتصير أصعب لأنه بدنا نطلع الاقتران اللي فيه. أيوة مزبوط، هذا في عندي point 1. No رسم عندي مش مزبوط يعني 100% هو صبر يعني هاي المهم. أول إشي y نكتب من 0 ل1 صح؟ بعدين لازم نكتب من إيش؟ من 1 و no مش مزبوط هذول يعني two regions صح؟ يعني من 1 ل2، من 1 ل2، وكمان بعدين integral بالنسبة ل x. So example number 1، دايما أعملوا check كيف أنا بدي حل سؤال بالطريقة سهلة. مثلا بين يعني أحسن إشي بحل سؤال مرة واحدة أحسن من حل سؤال مرتين. So example number 1 وكل أفكار ل double integral. So إيش كمان؟ Example number 2 بشوف region. هذا region سهل بالطريقة الأولى وبالطريقة الثانية، ما في فرق كيف أنا بدي حل سؤال. مكتوب evaluate integral، وانتو عرفتوا هذا double integral. Order مش مكتوب، هسه احنا نختار order مع بعض. Region R is the region bounded by two، مش parabolas، هذا parabola وهذا ايش يعني خط مستقيم. طيب so sketch هذا graph يعني 1 و2، وكمان أنا بدي نقاط تقاطع. كيف نختار نقاط تقاطع؟ هيك يعني x تربيع يساوي x، أو في عندي x، خلص نكتب x تربيع minus x is 0. شو في عندي هون حلول؟ شو في عندي 1 و0. واحد وصفر، وأنا رسمته هذا في عندي صفر مظبوط، وفي عندي كمان واحد 0.11 و 0 0. طيب order حليته مرتين وكتبت two solutions. إذا كانت R is region of type 1 اسم مش مهم صح؟ مهم يعني order of integration. كتبنا dy dx. إذا في عندي dy dx so لازم نختار a constant ل x، x من صفر إلى واحد، من هون إلى هون. إذا x معناته لازم ندخل من تحت إلى فوق. من تحت في عندي إيش هذا، شو اسمه هذا، x تربيع parabola، هذا upper curve وهي مش curve هي line، y is x. هون يعني دايما في احتمالات، شو بدي أكتب y أو شو بدي أكتب x صح؟ يعني إحنا كتبنا x، لماذا؟ Integrate with respect to y, substitute functions of x بدل y and obtain integral بالنسبة x. طيب أقل شيء أنا كتبت كل شيء مزبوط. طيب integral هذا بالنسبة y after integration في عندي x y تربيع لاثنين، طيب x في y تربيع limits x and x تربيع substitute. شفتوا كيف ما في y صح؟ ما يوجد y، هذا check point. إذا صار عندكم y معناته في إشي غلط في limits. وبعدين integration simple، حتى إحنا ما بدنا ندرس إشي صعب، بس يعني simple integration. هذا جواب 1 على 12. إذا بحل سؤال بالطريقة الثانية أو نفس الشيء، لازم بطلع إلى نفس الجواب. طيب أنا كمان بكتب y dx dy، so y بده constant limits. وين أنا؟ أنا on the y axis في هذا النقاط. كيف بدي أدخل في region؟ وأنتم مثلا أرسموا سهم هذا this way from the left to the right. طيب هسا انتبهوا كيف نكتب معادلة لل line؟ في عندي x أو في عندي y. أنا شو بدي أختار؟ إذا هون dy بدي أختار y صح؟ مزبوط. إذا هذا outer integral y so في عندي y. كيف بدنا نكتب هذا الجزء ل parabola؟ Parabola y is x squared. طلع كيف؟ إذا أنا بكتب هون x squared في عندي كمان integration بالنسبة x، لا يجوز. لازم rewrite our parabola in this form جذر من y، يعني solve for x. في عندي إشي positive إشي negative، أنا أكيد اخترت positive. So this way. في حدا فتح ميكروفون و صار عندي شوش. مين فتح ميكروفون؟ سكروا. طيب أنا وين في integration؟ أول مرة integrate with respect to x، substitute limits جذر y و y. طيب بعدين وين check point؟ هذا check point، لا يوجد ولا واحد x. Integrate from 0 to 1 solution. في عندي solution 1 على 12 in both يعني cases. أي واحد simpler؟ شو رأيكم؟ أول solution أو solution 2، شو أحسن في هذا السؤال؟ بالنسبة انتم؟ زي بعض. زي بعض صح يعني؟ مش زي example number 1. في example number 1 هو في فرق كبير مزبوط. بعدين بدنا نستخدم هون symmetry، حتى symmetry يمكن نستخدم أول مرة. يلا مش مشكلة. So انتبهوا، أنا ما بجيب لكم في أسئلة منطقة صعبة يعني جدا، إيش standard، لكن اخترت order integration. مزبوط. Properties. Property بذكرها أكيد أنتوا عرفتوا double integral of sum of two functions is sum of double integrals. إذا في عندكم constant، so هذا constant يمكن نكتب when before integral يعني so on. Application هذا طيب application، في كتير application ل double integral. أكثر إشي بدنا نستخدم double integral for evaluation area of region R. في عندي هذا مهم، وفي تطبيق لهاي فورمولا في مستقبل في section 4 وبعدين في theorems. طيب ليش formula of region زي area هاي بسميها A، هذا area A of region R كله in the xy plane is given by double integral. هذا حفظ ماشي. لماذا حفظ؟ بعدين ما في عندكم وقت في الامتحان مثلا مطلوب evaluate area، مش اللي في double integral وفيها area. أي علاقة بين area و double integral؟ لا أشوف مزبوط. هون يعني مش مكتوب اقتران. إيش موجود هون؟ هون هون أي اقتران؟ نقول له صفر. شو مكتوب عندي هون؟ Double integral of 1 صح؟ مش هون 1 واحد صح؟ هذا area double integral of function 1 gives إيش يعني the area of the region. إذا كان سؤال زي example number 2 and number 1 هذا فيها volume صح؟ Volume ما بدنا ندرس، إحنا بدنا ندرس بس region. طيب في عندي سؤال هو موجود عندكم في PDF، بس أنا هاي هذا السؤال بعيد شوية. هذا السؤال إيش يعني find the region example 3. أنا بكتب من جديد بس هو موجود عندكم في PDF. Find، نكتب من جديد find the area area of the region of the region in example 2 in example 2. طيب شو كان عندي region في example number 2؟ نرسمها من جديد. طيب هذا مو حلو. So x axis y axis، وكانت عندي y is x squared صح؟ Y is x squared، وكمان a straight line بكملها تحت ونكتب y is x. نقاط تقاطع عرفنا، هاي في عندي صفر وفي عندي واحد. Where is region R? هاي this is our region R. طيب كيف يمكن find the area؟ في عندكم سؤال find the area of the region. كيف بدي حل سؤال؟ شو بدي أعمل؟ بدي أكتب double integral of the over region R dx and إيش يعني dy. So convert to two iterative integrals. طيب انتوا اختاروا order integration، شو بدكم؟ dx dy dy dx. Dy dx. Dy وأنا dy dx. أنا بحب كمان، ما بعرف ليش يعني، بس إذا بعمل integration دايما بختار dy dx. طيب شو في عندي حدود ل x؟ X من وين إلى وين؟ 0 1. ما ممتاز. طيب so كتبنا هذا constant limits. بدي أدخل في region، هاي أنا بدي أدخل هيك من تحت لفوق. أنا في البداية وين؟ في إيش؟ Y تساوي x x تربيع ل x. مزبوط، في x تربيع ومن فوق ل x. طيب ممتاز. Then يعني integrate from 0 ل 1، وفي عندي x minus x تربيع صح؟ في عشان في dx هذا عملت substitution ل limit integration. هذا في عندي x تربيع ل 2 ناقص x تكعيب على 3 from 0 to 1. طيب هالسؤال لمهندسين، ليش هذا نص ناقص ثلث؟ ليش هذا؟ نعرف جواب بدون calculator. يلا ايش هذا؟ سدس دكتورة. كده يعني بدنا دايما نشطر. طيب so هذا solution، انتبهوا. طيب إذا أنا مثلا بجيب لكم، لا اليوم ما بدي أعطي السؤال هذا مرة ثانية أو في النهاية في درس جديد. هذا حلينا لهون. So area of any region we can evaluate by using double integral. أنا عرفت في هاي السؤال، هاي في example 3 هذا السؤال موجود بس إحنا حليناه مباشرة. طيب آخر شيء في revision، وانتو شفتوا revision polar coordinates. كمان مهم جدا جدا. أنا عندي سؤال، إمتى بدنا نستخدم polar coordinates؟ هذولا لماذا إحنا بدنا نعمل revision ل polar coordinates؟ شو رأيكم؟ لما يكون عندنا دائرة، دوائر. أيوة مزبوط مزبوط مزبوط. أنا من اليوم وفي المستقبل بدي أحكي لكم كيف شكل region circular، يعني إلها علاقة مع دائرة. so بدنا نستخدم polar coordinates. لماذا؟ عشان تسهل، يعني السؤال سهل. لنعمل شوية revision ل polar coordinates يعني مراجع سريع. هذا مثلا في عندي point P with coordinates x and y، هاي كل شي واضح. هسه بدي اختار new coordinate system، هذا system، هذا في عندي R يعني polar axis، وفي عندي angle theta. Polar axis R نفس الشي زي x axis إذا كانت theta zero، مزبوط. طيب هذا مش origin، هذا بسميه O أو pole أو pole يعني بس مش the origin. طيب so كيف بدنا نشتغل؟ We rotate polar axis R، هذا في عندي angle theta and obtain point P. يعني شوفوا كيف حركة هيك، يعني في عندي rotation at distance R from the pole to point، هذا distance صح، وفي عندي angle، distance and angle. أي relation between x and y هذا أكيد عرفته، x is r cosine theta، y is r في sine theta. يعني انتبهوا احنا مش parameterization، احنا polar coordinates، polar coordinates to r in theta. هذا ال distance from the pole to point and angle. كيف بدنا نعمل دوران، كيف بدنا نلف polar axis angle theta. طيب double integral in polar coordinates. مثلا سؤال evaluate double integral in polar coordinates. شو بدي أعمل؟ أقل إشي substitute بدل x، هذا في عندي بدل y، وفي عندي سؤال what is this؟ ليش أنا كتبت r dr d theta؟ إيش درسنا في calculus 3؟ لماذا أنا كتبت هون r؟ نسيته صح؟ r هذا اسمه Jacobian، إحنا عملنا تحويل يعني transformation from x y to إيش يعني to r in theta. So r في dr d theta، هذا dy مثلا and dx، لا تنسوا r ل polar coordinate r، ل spherical coordinate في إشي ثاني، cylindrical triple coordinate هو نفس الشيء. طيب هون في عندي region r star، هذا مش زي region r، هذا إشي جديد. طيب عملنا تحويل، كيف بدنا نكتب limits integration بالنسبة r وبالنسبة ثيتا؟ هو نفس القانون، theta outer integral، so limits constant limits. كيف بدي أحسب theta؟ For example في عندي region R. طيب أنا مش في x في y صح؟ هذا في عندي لا theta zero صح؟ هذا خلينا بكتب R in theta is zero طب بعدين rotate axis كمان مرة، وصلنا إلى إيش؟ على theta alpha. So this angle is alpha. كتبنا ألفا. طيب بعدين كمان مرة وين في عندي خروج من region؟ كمان يعني rotation. آخر إشي، آخر angle هيك بكتب، هذا في عندي beta. So from alpha to beta. طيب الطريقة جديدة لل limits بالنسبة R، مش زي x and y. أنا بدي أدخل في منطقة from the pole، يعني من هذا from point O، وكيف motion هيك، يعني in this way. عرفتوا كيف؟ يعني from هذا from zero، يعني جوا في منطقة. طيب so first curve is g of theta كتبنا، و curve number 2 h of theta. أحيانا h and g كمان يعني constants، مش أكيد functions. طيب r dr و d theta. هذا في عندكم إيش؟ يعني revision ل polar coordinates. فوين بدي أروح؟ بدي حل سؤال، بدي حل سؤال in polar coordinates. مطلوب evaluate line integral، ليش line، double integral region R. رسم في عندي مكتوب هذا region R. So إذا بشوف ل R، R هذا region between two circles. كيف نكتب equation ل circle number 1، ل small circle؟ مين نعرف؟ ها؟ x تربيع زائد y تربيع يساوي 1. مزبوط. تحت الجذر. أنا أول شيء بس بكتب معدلات ماشي، وبعدين يعني بشوف. هذا مش كتير زبطت معي دايرة، بس هي دايرة x تربيع، معناته أنا بكتب equation، بكتب إيش يعني 4. So area between two circles، وما أخدنا كله region، أخدنا بس upper part. So semicircle أو half circle، هذا region. طيب so إذا region R أي علاقة مع إيش يعني؟ مع دايرة. إحنا بدنا نستخدم polar coordinates، هذا standard ماشي. هذا كتبنا تحويل x y، وبالنسبة dx dy 1 2، هذا لازم. طيب بعدين صارت عندي مشكلة، كيف بدي أكتب حدود؟ خلينا نفكر مع بعض. إحنا اخترنا dr d theta، so ل theta أنا بدي أكتب constant limits. طيب نختار limits. أنا في البداية هون on the x axis، بس هذا في عندي r، theta إيش؟ إيش في عندي هون ثيتا؟ هذا standard the x axis، هو the x axis theta is 0 صح؟ طيب هذا بداية. بعدين بدي ألف هيك يعني كمان مرة، كل مرة في عندي rotation مثلا زي هيك. طيب هذا آخر إشي، هذا مش negative x لا x axis، هذا في عندي r. فأنا بدي أعرف شو في عندي ثيتا هون، يعني من هون لهون. يلا أعطوني ثيتا. كيف 0 ل pi. ل pi مزبوط. طيب أنا كتبته من 0 ل pi. طيب خليني أشوف إذا أنا هون بصير عندي من 0 لإيش؟ طيب كمان مرة pi على 2. pi على 2. هذا مثلا تقريبا زي pi على 4 صح؟ هون مثلا من هون إلى هون، من pi على 4 ل pi على 2، يعني عادي. طيب انتبهوا مش x and y، في عندي r، يعني من هون زاوية ثيتا، بعدين مثلا pi على إيش؟ pi على 6، pi على 4، pi على 2 and so on ل pi. إذا دايرة يعني كله كاملة هيك، يعني هذا ال r من وين لوين؟ إذا في عندي دايرة هيك 2 pi. 2 pi بس، يعني كتير سهل. طيب قررنا من 0 ل 2 pi. طيب هسه تفرجوا انتوا اختاروا من رسم. كيف بدنا نكتب حدود ل R؟ طيب هذا ال distance صح؟ From the pole من هون يعني إلى هون، صح؟ هذا من هون لهون، من هون لهون. كيف بدنا نكتب distance؟ هي دايما يعني إيش في إشي فرق، في إشي جديد. R من وين لوين؟ من واحد لاثنين، لأنه قطع الخط المستقيم مرتين. هون يعني ما في عندي اقتران، صح؟ دايما يعني constant. هذا دايما في عندي واحد، صح؟ وخروج وين؟ دايما في R اثنين. so كتبنا من واحد لاثنين. طيب هذا region، هاي region جديدة، region R circular region. هذا ايش؟ هذا rectangle، صح؟ هون من صفر ل pi، من واحد لاثنين مثلا. no مش مطلوب منا تكون أبدا إيش. طب وين راح؟ خلاص ما بدنا إياه. رسم ل region R star. طيب خلصنا من إيش؟ يعني من limits integration 3 في x، x r cosine theta، 4 في إيش؟ في r تربيع في sine تربيع ثيتا. هاي أنا كتبته كل شي. بعدين integration، أول مرة integrate with respect to y. هلا أشوف كم عندي r، r مرة واحدة ومرة ثانية، r تربيع، صح؟ r تربيع تكعيب على 3. مزبوط، في cosine theta. بعدين في عندي r تربيع وكمان مرة r cubed. طيب مزبوط، في sine تربيع theta. So substitute 8 ناقص 1 7، وهون 15. شفتوا كيف؟ check point، كل شيء okay، لا يوجد r، only theta. So احتمال عملنا كل شيء مزبوط. أول integral إيش هذا؟ integral من cosine. أنا ما حليته سؤال، بس بدي أعرف كيف انتو شاطرين أو مش شاطرين في integration. integral من cosine إيش هذا؟ نعرف. يلا جاوبوا. sine، صح، بدون سالب. شو بدي أعمل مع sine تربيع؟ متطابق. هي متطابقة. أنا كتبته هون، يعني ما بعرف أنا إذا بكتب له كتير بكتب متطابقات في إشي، يعني بدنا نستخدم في integration. أكيد إذا integral ما بتجيب لكم إشي صعب عشان multiple choice. يلا sine تربيع مقبول. Result of integration، هذا result. So إمتى بدنا نستخدم polar coordinates؟ إذا region R circular region. طيب هون أنا كمان كتبت شوي ملاحظة كيف نكتب equation of circle in polar coordinates. في عنا كتير شغلات، بس substitute بدل x إيش؟ r في cosine theta، مزبوط، زائد r في sine square theta، مزبوط. طيب شو صار معي هون؟ r تربيع، صح؟ r تربيع is e تربيع. أكيد ما بدنا نختار reduce negative، so نكتب equation r is e. شفت كيف؟ كتير كتير سهل. مثلا بدل equation هذا يمكن نكتب r is 1. هون كيف بدنا نكتب r is إيش؟ شو بدنا نكتب؟ 2 أو 4؟ بنعرف؟ 2. 2. 2 مزبوط. طيب فأنا، طيب وين راح عندي؟ فأنا خلصت revision ل double integral، أخذنا كل شي مهم. طيب مش مطلوب أكتر من هيك. لما رحت في suggested problem، suggested problem مش مكتوب إشي، صح؟ في الكتاب لا يوجد ولا واحد سؤال ل evaluation double integral، حتى لا area ما في، كله find the volume، إنه هذا نفس الشيء، أو find إشي ثاني. فبدون يعني suggested problem. مثلا من calculus 3 اختاروا أي واحد integral، أو بدنا نعمل integration in the next section. Section 3 هي optional مكتوب، بس أنا عملت revision. في مستقبل كمان بدنا نستخدم triple integral، كمان بدي أعمل revision، يعني مهم. طيب. بدي أشوف كمان درس جديد، بس أنا بدي أشرب مي شوي، دقيقة. طيب كيف double integral؟ ذكرتوا أو لا؟ مش كتير، ننسي معي، احكوا معي شوية. كيف عملنا revision ل double integral، فيها فايدة أو لا؟ دكتور. من calculus 3 كل شيء، يعني لا جديد. هسه بتفرجيكم لماذا درسنا ايش double integral من جديد. Section جديدة، Green's theorem in the plane. طيب في البداية Green's theorem، Green هذا name of mathematician، بدون يعني ترجمة، ما بدنا نعمل ترجمة لاسم، هذا اسمه Green. So theorem لا من لا Green in the plane. So in space في عنا إشي ثاني بدنا ندرس، مش الأسبوع الجاي إلا بعدين. Green theorem only function f of xy in the xy plane. Green theorem gives relation between line integral and double integral. So أحيانا يمكن بدل line integral إيش يعني evaluate double integral. طيب مزبوط، أنا حكيت بدل line double أو عكس. State theorem وبحل أسئلة. Theorem وهي number 1 وبس هذا theorem. أول إشي بالنسبة region R، region R closed bounded region in the xy plane whose boundary C، هذا حدود ل R، consists of finitely many smooth curves. طيب خلينا نعمل ترجمة. هذا مكتوب هون يعني إشي مهم. So our region R, our region R bounded and closed and boundary C، يعني has boundary C. أحيانا region R is one curve, one bounded by one curve مثلا C. أحيانا في عندي C bounded by مثلا four curves. عرفتوا كيف؟ هون في عندي 1 2 3 4 و5. طيب يمكن في عندي 3. طيب بس المهم رقم مش لما للنهاية. So هذا شروط boundary of R، يعني حدود ل R is curve C. يمكن one curve أو يمكن أكثر. هون مثلا في عندي 3، هون في عندي 4. طيب functions f1 and f2، إيش هذا functions f1 and f2؟ هذا components of our function f of xy is a function f1 and f2. f1 and f2 هذا functions are continuous and have continuous partial derivative بالنسبة x and بالنسبة y. طيب بالنسبة region انتو كل مرة بعملوا check. بالنسبة functions أنا بجيب لكم إيش؟ دايما continuous and function that have continuous partial derivatives. هذا عليه. طيب so Green theorem يمكن نقرأ in this way line integral. إيش مكتوب هون؟ Our closed curve C، صح؟ هذا إشارة لإيش؟ ل closed curve C. f1 dx f2 في dy can be reduced to double integral. إيش هذا R؟ C is boundary of R، هذا region of integration، يعني كله dx dy of this region R. طيب functions f1 and f2 components of a vector function f1، يعني بشكل عام حتى يمكن نكتب كيف our C f dot dr بصير. مش احنا درسناه في عنا اثنين يعني notation line integral، يمكن نكتب f dot dr، يمكن نكتب f1 dx plus f2 في dy. هذا حفظ. بالنسبة ل Green theorem إن open book، يعني أي وقت طالب بفتح فورمولا أو بشوفها. وين عندي مشكلة؟ أي علاقة بين C and R؟ هذا مهم جدا جدا. خليني أشوف. For example، في عندي region R and C is boundary. طيب، I integrate along boundary C of R in such sense that R is on the left as we advance in the direction of integration. طيب، مو بحب نعمل رسم مثلا محمد ماشي أو أنس بمشي حولها C. وين منطقة R؟ اليمين أو اليسار بالنسبة لهذا الشخص؟ إذا نمشي حولها C، وين في عندي منطقة R؟ في أي جهة؟ مين بده يمشي حولها؟ على اليمين. على كيف على اليمين؟ هذا أي إيد هون؟ على إيد اليمين. لا، كيف على إيد اليمين؟ يسار. إذا بدي أمشي على اليمين هيك يعني بدي أمشي، صح؟ لا دكتور، هذا بالنسبة لإلك، بس بالنسبة للشخص اللي واقف العكس المفروض. لا كيف؟ بالنسبة لي أنا، بالنسبة لي هو. هاي إذا بالنسبة لي. طيب. طيب، في حدا راح في عمرة؟ وين في عندي كعبة إذا بعمل هيك يعني؟ إذا نمشي حولها على أي يد، يسار أو يمين؟ اليسار. على اليسار، صح؟ فيعني أنت لا تفرج بالنسبة لي أنا وبالنسبة لهذا الشاب، هو بمشي حولها C، صح؟ وهذا منطقة كله على يده إيش يعني؟ يسار، صح؟ So هاي في عندي R is on the left. أو في كمان طريقة ثانية، إذا C هذا أي direction، هذا clockwise أو counter clockwise؟ Counter clockwise. Counter clockwise. So counter clockwise R لازم جوا، R في عندي جوا C. طيب خلينا نرجع لهون، يعني لا ما بعرف شو هاي، rectangle مثلا أو square. طيب C هي من كل شي مكتوب، ماشي. هذا في عندي C كمان counter clockwise و R يعني inside C. فهذا مهم جدا. هون أنا بقدر أكتب limits integration. أيضا في عندي هذا region برا يعني زي الشمس، so في عندي infinity، صح؟ إحنا ما ندرس improper integral. هون في عندي كمان سؤال حلو، كمان region R. فإحنا درسنا simply connected، صح؟ و multiply connected region. هذا multiply connected region، هذا من ورقة، صح؟ مش يعني from region R. طيب so كيف لازم في عندي اتجاه ل curve C؟ بالنسبة ل C1 واضح اليسار. علاش أنا كتبت C2 يعني clockwise؟ فكروا مزبوط. إذا أنا بمشي حولها C2 لازم إيدي يسار، وين يعني region R هون يعني on the left. طيب انتبهوا إذا في عندكم multiply connected region هذا direction ل curve C1 و C2. لكن أنا ما بجيب لكم هذا، ما بجيب لكم multiply connected region، only simply connected region. إذا صعب نمشي حوليها خلي عندكم قانون counter clockwise oriented curve and region R inside. بالنسبة لي examples ففي عندي وقت للحل كمان سؤال. طيب example number 1. كيف بيجي السؤال؟ Evaluate integral، صح؟ هذا line integral along curve C. What is C? C is the triangular curve consisting of the line segment. شو في عندي line segment number 1؟ من صفر إلى هاي نقطة 1 0، بعدين في عندي C2 from 1 0 to 1 1 and كمان number 3، يعني كله مع بعض closed curve. إذا إحنا بنشوف closed curve صح؟ so مباشرة بدنا نروح وين؟ إذا في عندي closed curve، closed curve يا Green theorem يا إيش يعني؟ يا gradient field، conservative field. إذا conservative field نكتب صفر صح؟ بس بدنا نعمل check مزبوط، test. مين عرف test لهذا function in the plane أو لسه ما درسته؟ إنه أكيد لسه ما درسته. So closed يعني curve يمكن يعني حل مرة واحدة by using Green theorem. يمكن by definition. إذا بدنا نحل سؤال by definition زي section 1 كم مرة بدنا نحل سؤال؟ شو رأيكم؟ في عندي 1 2 و3. كيف يمكن حل هذا السؤال بدون Green theorem بدون شيء؟ نعرف. يلا. 3 مرات. 3 مرات. هو بيجي من 0 ل1. هذا line segment C1 parameterization صح؟ ل line segment substitution. بعدين ل line segment C2 كمان parameterization من جديد substitution and C3. سهل بس طويل شوية صح؟ أكيد ما في وقت في الامتحان. So سؤال زي هيك the curve is closed يا استخدموا Green theorem بس يعني بدون يعني evaluation 3 مرات. طيب هسا في عندي oriented curve C. كيف أنا عرفت oriented؟ عشان مكتوب عندي من هون إلى هون صح؟ So هذا اتجاه، بعدين from 1 0 to 1 2. So هذا أي direction أي orientation هيك يعني counter clockwise أو clockwise زي هيك يعني. في عندكم صح؟ يعني counter clockwise. Counter clockwise. إذا boundary counter clockwise boundary curve وين region R هون أو برا؟ في هذا السؤال في عندي two regions صح؟ C boundary لاثنين يعني لا region جوا مثلث وبرا. أي واحد بدنا نستخدمه؟ أي region؟ كيف كتبنا في Green theorem؟ في Green theorem بتكون inside هي صح؟ أي هذا صح، يعني هذا في عندي region R. So curve C is boundary. هذا حدود ل region ل triangular region هي جوا، يعني عرفتوا كيف؟ Curve counter clockwise و R جوا. طيب انتبهوا هذا مهم. ليش؟ يعني C كمان boundary ل region هذول صح؟ يعني لهون. بس هذا region مش زي بدنا إياه، إحنا بدنا region جوا triangle. طيب so نشطب هذا. طيب دايما لازم نختار region مزبوط. طيب لما أنا عرفت region so بدي أكتب Green theorem. طيب وين في عندي Green theorem؟ Line integral can be reduced to إيش يعني؟ To double integral. بس هون يعني مش function x y x تربيع y تكعيب، derivative. So find derivative f1. هذا في عندي function f1 and function f2. شفتوا كيف أنا كتبت f2 plus معناته plus كمان داخل في function f2. كيف يمكن أحفظ Green theorem؟ مثلا f1 مكتوب جنب dx، so لازم نستخدم derivative بالنسبة y يعني x. شو في هون derivative بالنسبة y؟ x مزبوط. طيب function f2 جنب dy، so use derivative بالنسبة x، 2 في x في y تكعيب. طيب عملنا substitution. طيب ممتاز. كيف بدنا نكتب limits integration؟ limits integration وأنا اخترت dx dy. طيب شو رأيكم نكتب مع بعض limits integration؟ هذا region في عندي x من وين إلى وين؟ From 0 to 1 صح؟ كيف بدنا نكتب limits for y؟ لا y كيف بدي أدخل في region؟ هيك صح؟ طيب هاي في عندي من تحت لفوق، شو في عندي هون من تحت؟ هذا أي equation، كيف بدنا equation ل x axis كيف بدنا نكتب؟ هذا y equals 0. X 0، لا x مش 0 مزبوط، y 0. طيب هاي كتبناه 0، وهذا هون ما في معادلة صح؟ إذا في عندي 2 points كيف يمكن نكتب equation لل line؟ إذا في عندكم 2 points من مدرسة صح؟ ناخذ الميل. بس هون يعني كتير سهل، في عندي 0 0 و1 2، أكيد يعني y is إيش؟ إذا هون يعني y is 2x صح؟ إذا x 1 y is 2 زي 0 0 بكفي 2 points. So هذا أعملوا revision كيف يمكن نكتب باش يعني equation يعني through 2 points equation of line y is 2x. أكيد يعني ما في ما في إزاحة يعني through the origin y is 2x، هذا upper limit. أنا كمان يمكن نستخدم هاي 0 and 2x integrate with respect to y، يعني من integration substitute limits بدل y صح؟ يعني so نكتب هون y 2x to the 4 وبعدين simplify. طيب x في 2 في x تربيع integration الجواب في عندي 2 على 3. طيب كيف solution كويس أو لا؟ سهل جدا جدا صح؟ إذا في عندكم closed curve صح؟ Integral can be evaluated, line integral can be evaluated by using double integral. طريقة جديدة double integral. هسا مش يعني للحل سؤال، أنا بدي أرجع شوية ل conservative field. مثلا إذا vector field is gradient صح و some scalar function مزبوط. So line integral is path independent درسنا. What is integral over curve C of this field لهذا؟ طيب مين عرف هذا theorem number 2 إيش درسنا فيها؟ هو zero zero. أها zero. هذا كررنا هذا السؤال كتير كويس. So by using Green theorem يمكن نعمل proof كمان ل theorem number 2. في theorem number 2 أو مش في theorem number 3 كتبنا test. إذا function of two variables, so derivative f 1 over dy هذا نفس الشيء زي derivative f2 over إيش؟ over dx مزبوط. طيب أشوف عندي Green theorem. في Green theorem مكتوب إيش يعني df2 over dx minus df1 over dy نفس الشيء. إذا صار عندكم زي هيك يعني so vector field is gradient. شفتوا كيف عملنا proof؟ So هذا ال test يعني مهم جدا. إذا في عندكم سؤال زي هيك يعني evaluate line integral over closed curve C، تو انتو كيف حلوا السؤال؟ يعني جميع جهات أو اكتبوا test. إذا صار عندكم equal equal أو equal معناته اكتبوا صفر. إذا مش equal هذا مش لسؤالنا صح؟ هذا ل 10.2 section 10.2. إذا مش zero معناته فيها solution. هون يعني vector field is not conservative field. طيب. No أنا بدي حل آخر واحد سؤال. لماذا؟ عشان في له علاقة مع example number 1. إيش مطلوب في سؤال ثاني؟ Evaluate نفس integral بس a along minus c. طيب خلينا نمسح وبشوف سؤال ثاني وبحل في حتى مش في دقيقة، في أقل من دقيقة. هذا أنا حليته example number 1 and curve C has counter clockwise. هسه غيرنا السؤال، في عندي clockwise direction ل curve C. أي علاقة بين هذا و curve جديد؟ بحط هون minus صح؟ شو درسنا؟ أي property درسنا؟ Line integral. Line integral over minus C هذا إيش؟ إذا في عندي minus في opposite direction كيف بدنا نكتب هون؟ بضرب سالب واحد. مضروب في واحد، في سالب واحد بس. So إذا أنا بطلب سؤال من minus C كمان region، وين هذا region في هذا السؤال؟ ما في، ممنوع استخدم Green theorem صح؟ هاي في عندي region هذا، كيف بدنا نكتب حدود؟ صح، يعني ما بصير. لكن يمكن نستخدم curve in direction زي بدنا إياه بحل سؤال زي example number 1، وفي النهاية نكتب عشان minus. هاي في عندكم minus. طيب so هذا طريقة مظبوطة application of Green theorem straightly forward. هذا في إشي مش مظبوط، orientation ل C مش زي بدنا إياه. هذا في عندي هون clockwise، فمش مشكلة. أنا بدي حل سؤال مع using counter clockwise curve وبعدين بكتب باش يعني minus. So طالب ما بخاف في الامتحان، لنفرض حليت سؤال مع curve وهذا curve مش في اتجاه زي بدنا إياه، ما بدنا حل من جديد، نكتب إيش؟ نكتب هون يعني minus بس. طيب شو وين؟ معناته قال بحكي خلاص. طيب.